الغزالية الجبهية، البطن الجبهي للغزالية الجبهية، العضلة الصدرية، القوس الوجنية، العظم الوجني، الدويرية العينية بقسمها الحجاجي وقسمها الجفي، العضلة الرافعة للشفة العلوية وجناح الأنف، العضلة الرافعة لزاوية الفم، العضلة المبوقة، العضلة الوجنية الكبيرة، العضلة الوجنية الصغيرة، العضلة الماضغة، الغدة النكفية، صهوان الأذن، جزء من العضلة الجلدية للعنق، الدويرية الفموية، الخافضة لزاوية الفم، خافضة لزاوية الفم، الزقنية، وبينهما العضلة الخافضة للشفة السفلية.